بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. تحية طيبة للجميع. إذا نكمل على بركة الله في هذا الفيديو. كنا في الفيديو اللي فات وصلنا درنا echo hello، قلنا في حالة إلا جينا عن طريق هذا ال owner login، يعني في حالة إلا كان في ال URL owner login غادي نطبعوا هاد كلمة اللي هي ال echo ولا ال hello عفوا. مزيان. الآن غادي نقول لكم واحد الحاجة هنايا غادي نزيدوها. نمشيو للجداول ديالنا، نمشيو للجداول ديالنا هنا نرجعو. okay، لنفرض انه واش ينفع ندير delete، يعني واش ينفع هاد الزر ديال delete يكون خدام في حالة الا كان عندنا غير واحد هنايا؟ يعني واش نقدر نحذف الجدول واخا يكون فيه غير واحد؟ داك الواحد واش نقدر نحذفه؟ لا، ما غاديش. انا في الحالة ديالي ما غاديش نخليه يتحذف، ما غاديش ندير له، يعني داك الواحد يكون غير قابل للحذف. خاص الجدول على الاقل يكون فيه واحد، يكون فيه واحد ال admin. يعني في حاله الا كان، يعني ما كانش هنايا، كنقلب واحد، الا كنقلب واحد يعني ما كانش، غادي نديرو يعني هاد ال function ولا هاد delete هادي ما غاديش تكون خدام. واخا نكليك عليها ما غاديش تكون خدام. غادي نقول له sorry، مثلا نطلع له واحد ال message نقول له sorry، مثلا عندك غير كاين غير واحد ال admin اللي كاين، فما يمكنش تحذفو. كاين غير واحد ما يمكنش نحذفو، خاص الموقع على الاقل يكون عنده واحد ال admin. اذا هاد الشيء كيفاش غادي ندير له؟ غادي نجي هنا، الى عقلتو داك ال row count، ال row count اللي عقلتو عليها، فغادي نديرو نطبقوها غير نفسها. donc غادي راها كاينه في ال register، غادي نمشيو عند ال register. اذا بالنسبة لل row count ها هي. اذا غادي نكوبي انا الاستعلام ديالي كامل، okay، اذا حتى لهنا. بالنسبة ل else انا غادي نخلي حتى ال unset، فغادي ندير لها contrôle C وغادي نحذف داك الحوايج اللي ما يحتاجهمش. contrôle C ونحطها انا في delete، contrôle V، عفوا ماشي هنا وانما هنا، فغادي نجي نحطها هنا، contrôle V بهذا الشكل. مزيان. هنا غادي نديرو all، غادي يكون عندنا all from owner، غادي نحيدو ال email. okay، غادي نحيدو الايميل، نديرو select all، يعني نديرو select لجميع البيانات. كما قلت لكم، في حالة الا كان في الجدول غير واحد، كان هنايا في ال database هنا عندنا الا كان غير واحد، يعني الا كان غير واحد راه ما ينفعش، لا ينفع انني احذف ذلك الشخص لانه فقط هو ال admin الوحيد للصفحة. okay، يعني واش فهمتوني ولا لا؟ يعني الا كان غير واحد راه ما غاديش نحذفه، الا كان اكثر ممكن تحذف. okay، خص يعني ال site خص يكون عنده على الاقل عنده واحد ال admin. فغادي نخليو هنا ال PDO، هنا ال bind param غادي نحيدهم، ما عندي ما ندير بهم، ما غاديش ندير اصلا ال bind param. غادي نخليو ال execute، ال execution، ثم ال row count غادي نخليوه هنايا. غادي نديرو مثلا هنا غادي نحيدو، يعني في حالة الا كان، لاحظوا، في حالة الا كان اصغر من زوج. ما معنى اصغر من زوج؟ ولا في حالة الا كان، يعني نديرو في حالة الا كان اصغر من زوج، يعني راه كاين غير واحد. okay، في حالة الا كان اصغر من زوج راه كاين غير واحد، باينة واضحة. اذا في حالة الا كان اصغر من زوج غادي ندير هنا واحد ال error. okay، احنا غادي نشوفو فين نطبعوه الان. ممكن اذا بالنسبة لل error هنايا، اذا ممكن نديرو div، ممكن نديرو، فممكن نجي نديرو echo هنايا. okay، نديرو div ماشي مشكل. okay، فنديرو div. اذا كنحاول نشوفو زعما واش نقدرو نديرو شي حاجة اخرى، فنديرو هنا div ونغلقو ال div ديالنا بهذا الشكل، ونغلقو حنا حتى هنا ال div. ولا ممكن ندير function، function اللي كدير لنا check if، يعني كدير لنا check واش كاين اكثر من خانه ولا اكثر من صف في اي جدول. ممكن نديرو هاد الدالة هادي. okay، واش فهمتوني؟ يعني ممكن نديرو واحد الدالة اللي كدير لنا check، كتحقق واش كاين اكثر من صف في جميع الجداول. هاد الدالة نعطوها بارامترات كما كنا كندير، فممكن نديرها، ممكن باش نربح الوقت نفوت direct بلا ما نديرها. يعني في حالة الا كنت غادي نديرها غادي يعني نحتاج انني ندير ماذا؟ نحتاج ندير اللي هو طبعا ال con، طبعا ضروري غادي نديروهم. ف donc غادي نشوفو المناسب. اذا هنا بعدا غادي نديرو include اللي هو غادي نديرو require once لمن. في نظركم من غنديرو require once اللي هو الخاص بال con.php بهذا الشكل. هذا الملف ضروري ومهم. ثم بعد ذلك غنمشي نكوبي هذا اللي هو ال try وال catch اللي عندنا هنا، غادي نكوبيهم control C ونجي نحطهم هنايا control V هكذا، باش يكون عندنا المتغير اللي هو ال PDO بهذا الشكل. نحيدو هاد ال hello، مبقيناش محتاجينها. جميل. اذا كما قلت لكم، ممكن ندير واحد الدالة اللي من خلالها نقدروا نعرضوا نديروا التحقق. هاد الدالة هذه ممكن نديرها، الوظيفة ديالها انها تكري لنا ولا دير التحقق فقط واش كاين يعني صف موجود، صف ولا ما موجودش، طبعا في اي جدول، طبعا عن طريق ال paramètre. فممكن هنا نديرو متغير، لاحظوا، نديرو مثلا dollar sign، نسميو مثلا table void ولا table empty، empty table، okay، empty table بهذا الشكل، empty table. وهاد empty table غادي نطلعو فيها رسالة الخطأ. مثلا هنا نقول له sorry، مثلا كنديرو هنا مثلا sorry، you can't delete، okay، ممكن you can مثلا you can't do this action ولا you can't delete، اسمحوا لي على الانجليزية، you can't delete this record because مثلا you have just one record in your database، مثلا because you have just، المهم شي حاجة بحال هكا الاخوان، دابا هاد الانجليزية هذه. فمثلا delete this record because you have just one record in your database بهذا الشكل. ممكن اننا نرجعوا للسطر هنا الا بغينا نزيد شي حاجه. if you want، مثلا نديرو if you want to delete this، مثلا نديرو هنا if، نديرو فاصلة، if you want delete this record، okay، this record، please، يعني الرجاء اضافه record اخر باش يوليو عندنا زوج. donc حنا قلنا على الاقل يكون عندنا زوج. ف if you want delete this record، please add new owner بهذا الشكل، okay. ف you can delete this، please add new owner، okay. ف new owner، وغادي نديرو هنا ال link from here، مثلا from here، ونديرو له الرابط ديال ال register، حيت ال register هو اللي كنديرو من خلاله اضافه اللي هو اضافه ماذا؟ اضافه المالك للموقع. from here، و here غادي نديروها في رابط، فغادي نديرو a اللي يكون عندنا href يساوي single quote، وغادي نديرو register.php، ونقوم بالغلق هنا، ثم نقوم بغلق ال a from here بهذا الشكل، وغادي نغلقوا ال a بهذا الشكل. اذا نتمنى ما نكونش زربت عليكم هنا، واخا راني كنشوف باللي زربت عليكم صراحه، فاعتذر. اذا انا شرحت لكم شنو كنقصدوا بهذا الشيء. قلنا في حاله الا كان الجدول كيحتوي لنا غير على واحد، غير واحد الخانة هنا، غير وحده، كاين غير وحده، هادو ما كاينينش، فمستحيل غادي نديرو delete. علاش؟ لانه الموقع خاصو على الاقل واحد ال owner، واحد المالك. داكشي علاش كنقول له اودي راه خاصك ضروري تطبع، اللي هو ضروري خاصك تطبع ولا خاصك تزيد واحد ال record اخر ولا new owner عاد باش يمكن لك تحذف. okay، فنديرو save هنا، غادي، عفوا، نحيدو هذا. هنا نديرو save، وغادي نكوبي انا هاد المتغير هذا، وغادي نديرو initialize هنايا، control C، غادي ندير له initialize هنا الفوق باش ما يطلع لناش شي error، يساوي قيمة الفارغة empty value هنايا، نقطة فاصلة. مزيان. الان فين غادي نطبع هاد اللي هو هاد رسالة الخطأ؟ فين نطبعها؟ ندير copy، control C، وغادي نمشي نطبعها هنا داخل ال container، نعطي لها control V بهذا الشكل. طبعا قبل ما نديرو control V خاصنا نفتحو ال tag الخاص بال PHP. فنفتح ال tag الخاص بال PHP ونقوم بوضع هنا echo، ثم نقوم بوضع ولا نسخ المتغير الذي يحمل الرسالة التي كتبناها غير الآن. عاد نقوم بالغلق الآن هنا بهذا الشكل. مزيان، هاد div هذا راه ما عنده حتى شي خصائص، فممكن نعطيلو واحد، نجي نعطيلو واحد CSS هنايا او واحد ال class هنايا. فغادي نديرو واحد class يساوي single quote، وغادي نديرو مثلا empty table. فغنديرو control C ونديرو control V بهذا الشكل. يعني كنفضل انني لو اننا درناها في متغير، في داله، ولكن ماشي مشكل. فغادي نكوبي انا هذا، control C، غادي نعطيو نفس الخصائص ديال داك ال div ديال ال info. غادي نمشيو عند CSS، غنمشيو عند CSS هنايا، style.css، وغادي نمشيو عند داك ال div ديال ال info اللي عقلتو عليه، ال div ديال ال info اللي هو هذا، غادي نعطيو له نفس الخصائص. فغادي له نفس الخصائص، okay، غنديرو له control V بهذا الشكل. طبعا هنا نديرو نقطة باش غادي ياخذوا نفس الخصائص. مزيان، الان هكذا غادي نكونوا تحققنا، نمشيو عند delete، هكا غادي نكونوا تحققنا باللي على الاقل راه موجود واحد ال record موجود. else الا كان اكثر، يعني else، okay، هنا غادي نبديو نديرو الكود ديالنا. okay، هنا غادي نبديو، عفوا، اذا نرجعو باش ما يكونش عندنا شي خطا، نحيد هادشي كامل. اذا هنا غادي نبداو نديرو الكود ديالنا. شنو من هذا الكود؟ هذا هو اللي من خلاله غادي نديرو delete. okay، هو اللي من خلاله غادي نديرو شنو؟ غادي نديرو delete. فعلى بركة الله، SQL يساوي، اذا SQL يساوي delete. delete from what؟ من غادي ندير الحذف؟ شنو هو البلاصة اللي غادي نحذف منها؟ هو الجدول اللي هو ال owner. okay، owner بهذا الشكل، where. اذا واش غادي نحذفهم كلش؟ راه هضرت على هذه، قلت لكم راه ضروري خاصنا نديرو ديك where هذيك. انا ما غاديش نحذف كلش، ياك؟ ما غاديش نحذف كلش. شنو غادي نحذف؟ غادي نحذف اسيدي فقط ال ID المحدد اللي غادي يجيني انطلاقا من هذا الرابط. اذا نحذف غير هذا العنصر هذا، وهذا العنصر عنده واحد ال ID محدد مختلف عن الاخرين. مزيان، اذا هنا where غادي يكون عندنا ال ID يساوي جوج نقطات ID بهذا الشكل. مزيان، اذا بعدا واش فهمتوا هذه ولا ما فهمتوهاش؟ حيت راه ما يمكنش delete from جدول، from هذا الجدول الفلاني، okay، طبيعي، لانه هو اللي كيحتوي على هذا الشيء اللي بغينا نحذفه. مزيان، where فين ال ID؟ خاصني نحدد له ال ID، sinon غادي يدير لنا واحد المصيبة كحلة، غادي يحيد كامل داك الشيء اللي تما. okay، هذا ما بغيناش نطيحو فيه، ضروري خصنا نحددو له ال ID. فغادي يحذف بناء على ال ID اللي غادي يجيه منا. وهذا ال ID اللي غادي يجيه منا فين راه جايو؟ راه جايو في ال URL. الا عقلتو في ال URL راه جايو في، فالا كتبت delete هنا شنو غادي يوقع؟ انت ما تركزوليش على هذا، غادي نوصلوا، ركزوا لي غير على ال URL. هذا هو ال ID، راه جاي هنا، ال ID راه جاي في ال URL. متفقين؟ نرجع هنا باش نكمل. اذا delete from owner where id equal جوج نقطات اللي هو ال ID. مزيان، غادي نجيو هنا، غادي نديرو واحد ال if condition، غادي نتحققوا اللي هو كما كنا كنديرو ال statement. هادشي واضح جدا، déjà شفناه في الفيديوهات الاخرين، هادو راه ديما كتكرروا. ف stmt بهذا الشكل، غادي نديرو يساوي dollar sign اللي هو PDO، ثم يعني ال PDO هنا غادي نديرو ال prepare. okay، غادي يكون عندنا prepare. prepare شنو؟ غادي يكون عندنا ال prepare ال SQL، طبعا ال SQL بهذا الشكل، وغادي نجيو هنا نفتحو اللامتين. اذا من بعد ما غادي يتم عندنا هذا ال prepare هذا، شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو اللي هو ال band param، فمعروف هذا الشيء. فغادي نديرو stmt، ثم غادي يكون عندنا band param بهذا الشكل. طبعا band param، غادي نديرو ال band param ال ID، فغادي نديرو deux points ID والقيمة ديالو. donc غادي نديرو param ID هنا، ال param، اذا param underscore مثلا ID. okay، هنا راه كنديرو band param، يعني داك القيمة اللي غادي تجينا في ال URL غادي نعطيوها لهذا اللي هو ال band param، سنلحقها للمتغير ولا لل band parameter، لهذا ال parameter هذا. مزيان، بعد ذلك شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ندير ال parameter ديالي. هذا ال parameter هذا نعطيو ال value اللي هي dollar sign. اذا غادي نعطيلو هذا ال paramètre هذا، نعطيلو ال value ديالو، contrôle C، نحطوه هنايا، contrôle V بهذا الشكل. مزيان. الان شنو غادي ندير؟ لاحظوا، يساوي ال value ديال هذا ال paramètre، القيمة ديال هذا ال ID. منين غادي تجيني القيمة ديال ال ID؟ منين غادي تجي؟ غادي تجي انطلاقا من هنا. غادي تقولوا لي فين هي؟ غادي نقول لكم راكم ما شفتوش الفيديو اللي فات، ما شفتوش الفيديو الخاص باول فيديو في هاد السلسلة ديال انشاء ملف الحذف. ما شفتوش. الا قلتوا لي، سولتوا هذا السؤال، يعني ما شفتوش، حيت في واحد الفيديو اللي فات ولا اللي قبل اللي فات على ما اظن، قلت لكم باللي القيمة ديال ال ID راها مخزنة في ال input، راه مخزنة في ال input بشكل اوتوماتيكي. ها هي، ها هي. متفقين؟ مزيان. الان شنو غادي ندير؟ لاحظوا، غادي نجي هنا، غادي ندير اللي هو، عفوا، dollar sign. غادي نديرو، ممكن نديرو trim، ممكن نديرو dollar sign مباشرة. فغادي نديرو dollar sign underscore post، حيت القيمة اللي كمخزنه راه مخزنه، طريقه الارسال ديال البيانات اللي كاين عندنا تما في ال form هي post. فهذاك الشيء عشان نديرو post باش نحصلوا على ديك البيان اللي جانا عن طريق الارسال اللي هو post. فغنديرو double quote وغادي نديرو ال ID. اذا حنا درنا bind parameter ولا درنا set ال paramètre، عطينا له القيمة ديالو اللي غادي ياخذها. مزيان. الان غادي نجيو نديرو if ال execute. okay، الان غادي نمشيو نديرو if اللي هو ال statement. okay، فغادي يكون عنده ال execute، فغنديرو ال execute dollar sign stmt ثم execute. okay، فهنا execute بهذا الشكل، عفوا، control Z. اذا execute stmt execute، كنحرص باش ما نديرش شي خطا. اذا execute لمن؟ طبعا كنديرو execute ال statement. okay، فهنا غادي نفتحوا اللامتين بهذا الشكل. بعد ما غادي نفتحوا اللامتين الان غادي، يعني بعد ما غادي نفتحوا اللامتين، une fois يتم الحذف، غادي نديرو مثلا records delete successfully. okay، غادي نديرو هنا مثلا records delete successfully ولا deleted. هنا غادي نديرو ديك الدالة ديال ال redirection، الدالة ديال ال redirection غادي نديروها. اذا باش غادي نديرها، غادي نانكلوديها الاول هنايا. فاذا على بركة الله نجيو هنا، donc نجيو هنا نديرو require ولا include. okay، ف include لمن؟ اللي هو enc. هادشي شرحناه وعاد شرحناه وعاد شرحنا، تلاقينا مع شحال من مره. طبعا هنايا وغادي ندير الان، غادي غير نكوبي ديك باش نربح الوقت. فين كاينه؟ نشوفو فين كاينه. هنايا ايضا كاينه في ال register، ديك الدالة اللي كدير لنا redirection. نقلبوا عليه هنا بسرعه. اذا هاي الدالة ديالنا اللي كدير لنا redirection، نكوبيوها كما هي، contrôle C، ونحطوها في ال delete هنايا. okay، فبهذا الشكل، contrôle V. غير هنا غادي نزيدو شوية بهذا الشكل. مزيان. هنا مثلا نديرو record deleted. okay، غادي نجيو هنايا نديرو record deleted ونديرو فاصلة، you will be redirected to cp admin cp-admin after عدد seconds محدد. وهنا غادي نديرو cp admin. okay، غادي نديرو cp-admin. okay، اذا غادي une fois يتم حذف العنصر ديالنا، سيتم اعادة توجيهنا الى صفحة cp admin. هنا غادي نخليوه 4 ثواني وصافي، نخليوه غير 4 ثواني بلا ما نطولو اكثر. save. اذا هكذا غادي نكونوا سالينا، هكذا غادي نكونوا سالينا. الان نجيو فيما يتعلق بال else ديال ال statement ديالنا. okay، ولا نمشيو عند ال execute، يعني في حاله الا ما كانش واحد ال execute، لم يتم انشاء، يعني نديرو هنا else، في حاله الا ما كانش هاد ال execute، يعني راه واقع شي خطا. okay، حالة الا ما كانش ال execute راه واقع شي خطا. متفقين؟ فهنا غادي نديرو واحد ال echo وغادي نديرو هنايا مزدوجتين وغادي نديرو مثلا there is an error. OK، وغادي نديرو نقطة فاصلة بهذا الشكل، صافي. ومن بعدها غادي نديرو unset. OK، من بعدها غادي نديرو ديال اش هادي؟ عفوا، هنا وقع خطأ ما. اذا control X. هذه ديال ال function هادي، ياك؟ هاد ال function فين تفتح؟ normalement راه خاصها تغلق هنا. اذا control V بهذا الشكل. مزيان، اذا هكذا مزيان. اذا قلنا في هنا غادي نديرو unset لاش؟ لل statement. OK، اذا غادي نجيو هنا غادي نديرو unset. اذا عندنا هنا ال row count. اذا عندنا هنا، لاحظوا باش نشوفوا واش كلشي هو هذاك. ثم هنا، اذا هنا غادي نديرو ال unset ال statement ديالنا. فغادي نديرو unset ال $stmt بهذا الشكل. ثم بعد ذلك غادي نديرو اللي هو ال unset ال PDO. OK، فال unset ال PDO غادي يكون اخر حاجه هنايا. طبعا هنا نديرو unset ال PDO $PDO بهذا الشكل. نقوم بوضع هنا نقطة فاصلة، نقوم بالحفظ. اذا الان غادي نحاولوا نتيستيو ونشوفوا. donc كنتمنى يكون كلشي هو هذاك، نتمنى يكون كلشي هو هذاك. اذا على بركة الله نرجع هنا، نحيدو هذه، نرجعو غير هنا ونكبرو هذه، نشوفو على بركة الله، نتيستيو، نديرو refresh. OK، غادي نمشيو delete. OK، كاين واحد الخطأ في ال line 23. اذا غادي نقلبو على ال line 23، نشوفو وين هو الخطأ اللي عندنا. ال line 23، قالنا هنا سيدي عندنا واحد الخطأ هنا، ما درناش نقطة فاصلة، خاصنا نديرو نقطة فاصلة. save، مزيان. نرجعو ونديرو refresh، كليكيو على delete. غادي يقول لنا هنايا واش are you sure you want delete this record؟ غادي نكليكو على yes. طبعا هنا ها واحد الخطأ اخر، قالنا undefined variable اللي هو empty table in line 59. اذا line 59، غنشوفو ال line 59. هذا قالنا empty، اللي هو هاد ال variable هذا قالنا غير معرف. OK، ف نشوفو حنا درنا له initialize هنا الفوق، ياك؟ درنا له initialize اللي هو هذا. لكن هنا يعني في حالة درنا له هنا if. OK، ممكن أن نجي نحط هنا global، ممكن نجي نحط هنا المتغير نحطو global يعني، ولا sinon غادي نجي donc هنا في ال body. donc عندنا هنايا نشوف هذه ديالاش، هذا الغلق ديالاش هذا؟ OK، donc هنا خصنا نركزو مزيان مع هاد الشيء هذا. اذا عندنا ال PDO ديالنا، وهذا ديالاش؟ طيب، وهذا ديالاش؟ وهذا ديالاش؟ اذا هذا ديال هاد ال login، ثم بعد ذلك غادي يجي هذا. I think كلشي هو هذاك. بالنسبة لهذا المتغير هذا اللي قالنا undefined variable، ممكن نحطوه global باش يكون يعني يكون له ال access يعني من جميع الجهات. فممكن اني نكوبي هذا، control C، نتيستيو، نجربو نديرو هنا لتحت للداخل، يعني control V بهذا الشكل. نقوم بالحفظ. الان نرجعو هنايا، نديرو refresh ونتيستيو. delete، undefined variable اللي هو empty table on cp admin الى اخره line 60. اذا بالنسبه لهذا المتغير هذا اللي هو empty table، غادي نهزو نحطو الفوق كاع، حيت لاحظوا هذا الشيء طبعا مهم في ال scope. خصكم تعرفوا ال variable scope، خصكم ضروري تعرفوه. غادي هذا المتغير فين كاين؟ داكشي علاش قلت لكم خصنا نردوا البال مع هادو. فهادو فين؟ هادي فين تفتحت هنايا وتغلقت هنا. donc ال variable راه كاين غير داخل هنا، ما يقدرش، ما يمكنش نديرو على برا. فحنا يعني درنا له echo على برا. فباش نحطو يعني كاع على برا، يكون يعني نحطو كاع على برا هنايا، control X، غادي نحطو كاع هنا الفوق. هنا ندير له initialize، control V بهذا الشكل، نقوم بالحفظ. ناتي الان نديرو هنا اعاده تحميل. نجيو هنا كاع الاول ال admin. Refresh، نقوم بعمل delete، نكليكو على yes. Okay، حتى حاجة ما وقعت. كنظن انني نسيت واحد الحاجة في ال form. اذا الا لاحظتوا، ال value راه عاد خليتها هكيك، ما درت فيها والو، عاد راني عاد ناسيها، ما عمرتهاش. قلت لكم غادي نعمرها. فباش غادي نعمرها؟ غادي نعمرها طبعا اللي هو بال ID. Okay، وهذا ال ID منين غادي يجيني؟ غادي يجيني بال URL. وكي ندير نقد نجيب ال value، واحد ال value من ال URL؟ كيفاش نقدر نجيبها من ال URL؟ طبعا هذا الشيء معروف، كنديرو اللي هو ال get. Okay، فممكن ندير ديك الدالة ديال trim اللي كتحيدنا l'espace، ثم غادي نديرو dollar sign اللي هو super global get، فهنا underscore، okay، underscore super global get. Get what؟ شنو بغيت نجيب من ال URL؟ شنو بغيت نجيب من ال URL؟ انا اصلا بغيت نجيب اللي هو ال ID. Okay، فانا اصلا بغيت نجيب ال ID، فغادي نديرو هنايا الاقواس المربعه ونديرو هنا مزدوجتين، وغادي نديرو ال ID بهذا الشكل، وغادي نديرو هنا نقطة فاصلة. نقوم الآن بإعادة التحميل ونرى النتيجة. غنجيو هنا ونشوفو كيفاش. إذا refresh، نديرو على click على delete. ها ال line 65، فين كاين شي مشكل هنا؟ اذا اعتذر، هنا بعض الاخطاء اللي غادي نصلحوهم. بالنسبة للرابط غادي نردوه بهذا الشكل. اذا غادي نديرو الدالة ولا نديرو echo وغادي نردو الرابط بهذا الشكل. علاش ما نخليوش كما كان في الاول تما؟ كما قلت لكم غادي يولد لنا واحد ال error، غادي يعطينا واحد ال error. فضروري خاصنا نديرو يعني داك الرابط اللي كان عندنا في الاول، بديك الطريقة اللي كان مكتوب عليها، كان عندنا single quote داخل single quote داخل و double quote، كان المهم كانوا داخلين تما. هكذا درنا echo باش نقدروا نديرو concatenation. غادي نديرو concatenation، طبعا غادي نفرقوا بيناتهم، وبالتالي واخا هنا غادي يولي عندنا single quote داخل double quote. Okay، فبالتالي ما غاديش يبان لنا شي error. بالنسبة طبعا كاع الروابط غادي نحطوها بنفس الطريقة باش ما يطلع لنا شي error. هادشي غادي نشوفوه في الفيديو الجاي ان شاء الله. اما غير هذا الرابط الاول ديال delete غادي نديروه بهذه الطريقة هذه. Donc كما كتشوفوا، غادي نكبر هنا باش يبان لكم كامل. الامر واضح جدا، درنا غير concatenation هنا، ها هي concatenation هنا وهنا. Okay، وعطينا له class danger. Donc الامور واضحة جدا، درنا غير echo، وفي ال td نفتحوا ال PHP هنا ونغلقوا ال PHP باش نبداش نديرو ال echo، باش نديرو code PHP. اما بالنسبة للصفحه delete.php، هنا غادي نحيدو داك اللي هو اللي كنا كنديرو هنايا if isset get، غادي نحيدوه. Okay، غادي نحيدوه لانه ما عنده باش ينفعنا. غادي نقول لكم علاش، لانه ما عنده باش ينفعنا، لانه مي كنديرو delete وكنمشيو نكليكيو على ال form هنا، ال form هنا في ال submit هنا، راه في جميع الاحوال ما عمرو ما غادي يطلع لنا داك ال get تما في ال URL، ما عمرو. علاش؟ لانه في ال form هنا، une fois كنكليكي على submit، ال method كتكون post والبيانات كيترسلوا بشكل post، وهنا يعني كيدينا نفس الصفحه. Okay، باش نشرح لكم دابا، ملي كنكليكي على ال post، كنكليكي على ال post، عاد كيطبق لنا هذا الكود اللي كاين داخل ال post هنا، هذا كامل. اذا فينا هو اللي كاين داخل اللي هو داخل ال isset؟ فينا هي؟ اذا هذا كامل. Okay، تنكليك على submit. اذا كنا حنا درنا، الا كان درنا check، قلنا الا كان if isset، درناها هنا، ما عقلتش واش هنا ولا لداخل، المهم درناها على فوق على ما اظن. ف isset، قلنا اذا تم ادخال ال get اللي هو داك اللي سميناه ال owner login، كنا دايرين ال owner login، فكنا دايرين هنا if isset ال owner login، عاد ديك الساعة نطبقوا هذا الكود هذا. وهنا ما غاديش يطبق. علاش؟ لانه une fois كنكليكي على submit، راه الصفحة راه واخا في الاول، باش نشرح لكم باش تبقاش دير معايا. Donc هذا الكود راه كما هو تقريبا، شي تغيرات غير بساط وصافي. مع وقفت الفيديو وعاودت رديتو، وبالتالي تلفت فين كنت، فاعتذر. اما بالنسبة للكود راه باقي كما هو. فغادي نجي هنا، لاحظوا، ما غادي نكليك على delete، شنو غادي يوقع هنا؟ اذا هنا درنا ال ID، هذا هو ال ID. Okay، هذا هو اللي درنا، هذا هو اللي درنا في ال URL ديالنا. فهذه هي ال post. ملي كنكليك على هنا راه هي ال post، كنكليك على هنا راه هي، هذا هو ال form ديالي كامل. كنكليك على هنا كيكون submit. في حالة من درنا في الاول داك if isset، راه في الاول كيكون isset، كيكون هنا، كيكون داخل، ياك؟ الان ملي غادي نجي نكليكي على submit، شنو كيدير؟ كيديني لواحد الصفحة اللي هي نفس الصفحه، وبالتالي ما معنى نفس الصفحه؟ يعني بدون هذا، بدون هذا، كيخلينا غير هنايا. Okay، فنتمنى تكونوا فهمتوا. مزيان. هنا لاحظوا في الفيديو اللي فات قلت لكم اودي داك هنا، داك الشي علاش غيرنا الرابط، داك الشي علاش غيرنا الرابط هنا، درناه بهذه الطريقه، حيت في الطريقة اللي قبل هذه راه كان يطلع لنا error هنايا في ال ID، ما كانش يبان كما هو. Okay، فهنا غادي يبان ال ID كما هو. مزيان. Donc نفس الطريقه ونفس كل شيء كما هو، غير هنا غادي نجي هنا الفيديو لتحت، ماشي الفيديو لتحت، كنقصد زعما الكود لتحت هنا. فغادي نجي هنا بالنسبة لل form، غادي نمشيو عند ال form، طبعا delete ماشي هنا، استسمح. بالنسبة لل form هنا في ال input غادي نديرو if isset. شنو كنقصدو ب if isset؟ طبعا هاد ال value هادي فوقاش غادي تكون هنايا؟ هاد ال value اللي كاينه في ال input هادي فوقاش غادي تكون؟ حتى يتم ادخال owner delete. Okay، حتى يكون هنا هاد ال owner delete، حتى يكون تما، عاد ديك الساعة غادي تكون ال input عندها قيمة ديالها. فداك الشيء درنا هنايا if isset، باش الا لاحظتوا في قبل كان يطلع لنا واحد الرسالة الخطا هنا، كان طلع لنا. علاش؟ لان هذا كان يتعتبر undefined. Okay، فدرنا له if isset، يعني ما غاديش يتطبع حتى يكون يعني تم ادخاله. فوقاش يكون تم ادخاله؟ يعني من نكون كليكينا على داك الزر ديال delete وخرج لنا هنا ال owner delete الى اخره. مزيان، هي باش ما يطلعناش رسالة الخطا. طبعا هنا راه دايرين من بعد ما نكليكي على submit ويتم كل شيء، دايرين الدالة ديال redirection function. هذه راه déjà شفناها، طبعا رانا طابعينها هنايا، طابعينها في ال container وصافي. ها هي راه déjà شفناها، طابعينها في ال container هنايا. فين هو ال container؟ فين هو ال container؟ Donc هذا هو فين طابعينها وصافي، هادشي اللي كاين. Donc غادي نديرو تجربه test الان. استسمح، كما قلت لكم استسمح، الفيديو ربما طويل وحتى مقطع. Donc في حالة الا شفتوا هذا الفيديو ما مفهومش، ديروه في التعليق وكتبوا لي في التعليق، ولا غادي نعاود الفيديو كامل. Okay، هكذا مزيان ان شاء الله، هكذا تكون مزيانه. هذا هو الكود، ها هو الكود ديالنا، نديرو هكا باش اللي بغى يشوف. اذا هذا هو الكود كما كتشوفوا هنا. Donc كلشي واضح، راه كما كان، غير غيرنا شي حوايج اللي شرحتهم لكم، داك الحوايج اللي غيرناهم رانا شرحتهم. وعندنا هنايا هذا، فين هو هذاك ال a؟ نمشيو غير داك ال a باش نبينوه، باش يبان كامل. اذا ها هو ال a ديالنا. اذا مزيان، غادي نديرو ال test الان. نجيو هنا وغادي نرجعو نديرو refresh، نكليكو على delete. مثلا بغينا نحذفو هذا، فنكليكو على delete، غادي يقولنا واش راكم يعني are you sure you want to delete this record؟ yes. غادي يقولنا record deleted، you will be redirected to the cp admin، وغادي يدينا cp admin، وبالتالي غادي نشوفوا ان ال record تم حذفه. اذا نكمل فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.